غارتني يا فازي
كل في عبان ولد فيا فقيرا رابعون رفي بسبي منك يا الله يا أنت الغلوب فيا ولد فيا وذو الأنوار والبرقي لك الأوساف يا الله يا أنت غبوري في نقيرك يا وذو الأنوار Oh,
حنان سلطان ما لك ثنايا يا سلطان أنت الديان عزيز أنت الديان قدام ملكك يا الله يا حنان سلطان ما لك ثنايا عزيز عزيز أنت الديان ودام ملكك يا الله يا سلطان سلطان ما ملك ثانية عزيز أنت الديان ودام ملكك يا الله بلغني حد جسيم بحبي منك يا الله يا انت كريم يا جواد وعيبي أنت ستار بسدري منك يا الله يا أنت ستار وعيبي أنت ستار وعيبي أنت ستار بسدري منك يا أنت قهارا وعيبي أنت ستار بسدي منك يا الله يا أنت قهار وعيبي أنت قهار وعيبي أنت ستار بسدي منك يا أتقني ينبغي سعد لعبدي قال يا الله إلهي يا إنني أنا عدو مقيم ما بابا وكاكا سدو أتقني يا بغي سعد لعبدي قال رجوت عفوك ظلموا بقدري عنك يا الله إلهي يا إنني يا طلبا رجيني يا قاني سابا رجوت عفوك ظلموا بقدري عنك يا رجوت عفوك لهم بقدر عنك يا الله يا إنني أنا بما في يدي أقرأ يا زعما رجوت عفوك لهم بقدر عنك يا وشوقي شوقك أبو ديا ونحن
حبيبة وكرودة وخدينا الركع يا لها يا حبك وعدودة وانا حبيبة وقعودي وقدينا الركع يا الله يا حبك على جهودي وشوقي وانا وعزايا يرفع قدري بعبي منك يا الله يا هبة بيني يا لي وجهي يا ونورا يا المعونا قلبي وإيا تعذبني ابنتي منك يا الله يا إله لا دونك لا تعذبني يا بلا من بلا لا تعذبني أبغى لا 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 تعذبني تقاربني بلا بلا لا تعذبني وغفر لا لا تعذبني بلطفي منك يا لا لا تكربني بذنبي لا تعاقبني لا تعذبني بلطفي منك يا الله يا إله لا تقاربني بلا مدي لا تعذبني وغفر لا تعذبني بلطفي منك يا وسالك سلكة البازي بعزمي منك يا الله يا في ما سالكي يا وكاري وطول دانا رمي وسالك سلكة البازي بعزمي منك يا وسالك سلكة البازي بعزمي منك يا الله لمن ساجي لا وقاري الدوا لا تنار ميا
وصاليك سيدي قدر بازية برسم يمي يمي يا يا إلهيك في المساجي وكاري أدرتو نظمي وسالك سكتو بازي باسمي منك يا غلاي إلهي رفيق في المساجي وكاري هو وأخذ بيدي
تهدي ويرا بفضل المصطفى يا الله. ولي ثم أصحابي وقومي وحبابي أوتادي وعلاما بفضل المصطفى يا الله. فهذه القصيدة قد ألفها الشيخ الكبير شيخنا وبلدنا صاحب الولاية صاحب الراية في طريقة القادرية إفريقيا ونواحيها صوماليا وإفريقيا ونواحيها كلها الشيخ حاج لويس بن حاج محمد محمد بشير معالي. الله يجازينا ويبارك الله ويعافينا. الله إلها السلام عليكم. وعليكم السلام.